ويسر أمورنا من العسر إلى اليسر، وحط عنا الذنب والوزر، يا رؤوفا بعباده الصالحين، يا من قهر العباد بحكمته، لا تعذبنا ونحن نرجوك، ولا تخيبنا ونحن ندعوك. اللهم إنا خلق من خلقك، فلا تمنع عنا فضلك. يا كريم الصفح، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا من قلت في كتابك كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. فاللهم اجمع لهذه الأمة كلمتها، واهدها سبلها، ووحد صفها، ووفق الراعي والرعية، واحفظ الأمة الإسلامية. وعليك بكل من يؤذي أمة خير البرية، يا من أسعد وأشقى وأمات وأحيا، وخلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأوجد وأفنى وأفقر وأغنى. نسألك يا ربنا أن تلطف بعبادك المستضعفين في العراق وفي لبنان وفي فلسطين. عليك بأعداء الإسلام، عليك بأعداء الإسلام، اليهود اللئام ومن والاهم من المنافقين والكافرين أجمعين. عليك بكل من سب خير الأنام، عليك بكل من سب خير الأنام، عليك بكل من سب خير الأنام وقتل الأجنة في الأرحام، واستحل الربا والحرام، وسخر من القرآن والإسلام، ودنس الأقصى مسر الكرام، ونشر الرعب وروع الأيتام. فاللهم سلط عليهم الحزن والجذام، فاللهم سلط عليهم الحزن والجذام، واقطع ألسنتهم عن الكلام، وشل أيديهم، وغل الأعناق والأقدام، وسلط عليهم الأمراض والأسقام، واجعلهم عبرة، واجعلهم عبرة، واجعلهم عبرة وجيفة للطير والهوام، واجعل حياتهم ظلاما في ظلام، ومن عاونهم بقوتك وجبروتك يا ذا الجلال والإكرام. يا خير من دعي لكشف الضر في كل عسر، إلهنا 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 إلهنا. اللهم عفوا يوم تخشع الأصوات للرحمن. اللهم عفوا يوم تخشع للأصوات الرحمن.
اللهم عفوا يوم تخشع للرحمن الأصوات ويوم تسكب العبرات ويوم تسكب العبرات ويوم يقوم الناس لرب الأرض والسماوات يوم توزن الحسنات والسيئات يوم يفر الأبناء من الآباء والأمهات يوم تشقق السماء وتذهل المرضعات يوم يشيب الولدان وتنفطر السماوات يوم الفرح والفوز والندم والحسرات يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات من لنا سواك إذا قبور بعثرت فوق التراب من لنا سواك إذا جبال سيرت مثل السحاب من لنا سواك إذا جهنم سعرت بلظى العذاب